الفريق هذايا انا نشوفه باللي راهو في تطور. الناس حبت تقتلوا هذا الفريق، اليوم عاود حياة جمال بالماضي بالشخصية ديالو، ب la force ديالو هذيك. sinon ناخب كيما هذا بوش ب les attaques اللي راهم عليه يقدر يفشل في الانتدابات. احنا نقولوا انتدابات، هادو اللاعبين هادوما شغل انت راح تنتدب لاعبين في زعما فريق راح باش يجيب c'est pas ثالث، هو هكذا عمل، mais ماشي باش ما شراش les joueurs هاد. كانت عنده هذيك الشجاعة باش هذاك اللاعب يقول له كذا ارواح، وقنعوا وقنعهم باش قنع انت عوار وقويري وايت نوري non c'est فاروق. كاين جماعة درك تخرج لك تقول لك منتخب الراس الاخضر منتخب كان منتخب ضعيف. إيه. انا لعبت بالون، ما كاش راس اخضر ولا راس الاصفر. والسينيغال شكون راس شكون؟ على السنغال هذا راس الاخضر راحت المغرب. معليش هذا فريد، اخ فريد يحقر اوقع، علاش نخلوها في الراس اخضر؟ قال غير راس اخضر. والسينيغال c'est le champion، c'est le meilleur effectif en Afrique. Il faut pas نطيحوا المعنويات. اليوم هذا الفريق مش راح نرجعوه اليوم خلاص، قال même حنا ما رجعوش ربح اليوم، mais عندنا فريق اللي نتكلوا عليه وعندنا لاعبين اللي راهم يتطوروا. دوك هذا عموره بهذا اليوم les points تاع اليوم راح تشوف un autre عموره باذن الله، parce que ياخذ ثقة قدام لاعبين كبار، même راهو في mais اليوم راهو قدام راهو قدام قويري، حسام عوار، واسمو محرز، هادو لاعبين كبار. باش انت لاعب تكون un jeune اللي الناس مسكين ما طاولوش القيمة ديالو، تحبوا ولا تكره سي جمال بالماضي كان قادر يكون، كون ما يستدعيش واحد ما يروح يخبط في الطابله. علاش ما جبتش عموره؟ زين نعطيك راي، mais جمال بالماضي toujours عموره يكون. زين نعطيك راي من راي الجماعة اللي قالوا اللي ممكن يقولوا اليوم انه يقولوا يقول لك بالماضي هو مفلس تكتيكيا، لكن اليوم بالماضي لعب بطريقة مغايرة، عطالك طريقه لعب جديدة، نهج تكتيكي جديد. رسم تكتيكي جديد. قولها لهادو راهم يهضروا. شوف هذه faute ديالهم. واش تقول على هذا؟ بصح جمال بالماضي، اسمح لي ناصر، جمال répondait لهادوما. انا على بالي بلي ان خب عنده 1000 tactique في راسه، وكي يحب يقعد ب un seul tactique يقعد. انا شوفوا كي نهضروا بالون، ريال دو مدريد 20 سنة وما يدو coupe d'Europe بزيدان وكذا، يلعبوا toujours le 4-3-3 avec les 3 milieux terrain ما تبدلوش كاع، و les 3 attaquants ما تبدلوش، ماشي jamais يبدل، mais يدي كل عام يدي la Champions League ويدي وكذا normal. كل مدرب، كاين مدرب اللي يعتمد على خطه واحدة، كاين مدرب نهار لازم يشوف يبدل. يغير.